دايما بتبقى في مشكلة في القوانين. يعني ليه دايما القوانين ما بتطبقش غير لو حصل واتطبقت، يعني بعد طلوع الروح ما بتطبقش غير على الغلبان بس. اي غلبان في القصة ايا كانت الفئة. يعني تلاقي مثلا لو دكتور غلط وعمل مصيبة كبيرة او مستشفى عملت مصيبة كبيرة بيشيلها الدكتور الصغير مثلا. ايه مشكلة القوانين في مصر بجد؟ يعني ليه دايما لو حصل والقانون اتطبق لازم بيتطبق على الغلبان؟ لو في اي مخالفه ولو حصل مخالفه وخلاص هيحصل حركه في البلد او اي حاجه لازم بتبقى الحاجه دي بتطبق على اكتر حد غلبان. تاجر مثلا عمل مخالفه كبير، لا مش هتطبق على التاجر الكبير، لا النظام ده هيطبق على التاجر الغلبان اللي هو يعني بيسترزق او كده. حتى كمان الموضوع وصل لايه؟ يعني وصل حتى مثلا الجامعات المتطرفه، يعني الجامعات المتطرفه انت لو جيت طبقت القانون المفروض الناس دي تتعدم اصلا. يعني ناس طلعت بلسانها كده وقالت احنا هنولع في البلد. ايه الدليل اكتر من كده؟ عايز دليل، عايز اعتراف اكتر من كده؟ لا لحد دلوقتي الناس دي تقريبا في السجون، والله اعلم لسه في السجون ولا لا. ولحد دلوقتي بيتحقق معاها، الله اعلم بيتحقق معاها ولا لا. بس الناس اللي اتمسكت فعلا ومش بعيده تكون اتعدمت واتبهدلت وكل حاجه هم الناس الصغيره، اللي هي الناس يعني اللي هي فاكره ان احنا الاسلام لو اتطبق هتبقى بلدنا حلوه، اللي هو اتضحك عليهم يعني ان بلدنا هتبقى كده جميله، ان احنا لو قتلنا هنبقى كويسين وهنخلي البلد احسن. هي دماغهم كده، انا اختلف معاهم وبتفق معاهم بس هم في كل حال نيتهم كويسه يعني. لكن الناس الكبيره او الراس الكبيره بتاعت الحوار ده لحد دلوقتي بيتم التحقق معاهم، مش عارفين نمسك عليهم حاجه. كذلك برضو يعني لو في حتى مثلا مخالفات في الشارع او اي حاجه تلاقي مثلا او او حتى اشغالات طريق ولا اي حاجه يتمسك اللي هو صاحب الكشك اللي هو عامل اشغال طريق، لكن المحافظ اللي هو واخد الشارع كله، ولا الكافيتريات الكبيره او المطاعم الكبيره اللي هي واخده نص الشارع، الناس دي بتتساب عادي. يعني أنا بكلمك من اقل حاجه، يعني اقصى حاجه لاقل حاجه. فليه دايما القانون ما بيطبقش غير على الناس دي؟ الدكتور مثلا عمل مصيبه كبيره وودى المريض في 60 داهيه وحصل معجزه من المولى والمريض ده خلاص هياخد حقه. لا، ايه اللي بيحصل بقى؟ اللي بيحصل ان الدكتور الصغير هو اللي بيشيل الليل، لكن الدكتور صاحب المستشفى ما بيشيلش حاجه. فيا ريت، وده طبعا ضمن العدل ان نتمنى يكون في البلد، ان القانون يتطبق على الكبير طحى من فوق بقى قبل الصغير، على الكبير قبل الصغير. وعلى السيره دي يا جماعه الناس اللي بتتكلم في التحرش، الشيوخ اللي بيقولوا التحرش حلال او بيقعدوا يهروا اي هري والناس بتمشي وراهم، ومن تحت راسهم البنات بيتم الاعتداء عليها واغتصابها وكل الحاجات الجميله دي من تحت راسهم، دول المفروض فتنه. الناس دي ما ينفعش تتساب يا جماعه، ما ينفعش تتساب ولما تيجوا تقبضوا على حد والدنيا تيجي تمسكوا برضو الصغننين بتوع الفتنه الصغننين، لكن اللي عملوا فتنه الشيوخ الكبار اللي عاملين فتنه وطلعوا الفكر ده المتخلف وتحرش بيها وعادي، الناس دي متسابه عادي، الناس دي المفروض تتعدم. فانتوا برضو ازاي سايبينهم طالقينهم كده علينا واحنا بقى عاملين بقى الاغتصاب والجرائم كلها من تحت راسهم؟ ففي حاجه اسمها امن فكري، وفي حاجه اسمها ان انا المفروض بقطع اللي امتى بيحصل قتل، لازم لما بيحصل قتل وبعد اللي قدامي ده ما بيعمل فتنه. وطبعا بما ان القانون بيطبق على الصغيرين فانا متاكده ان الموضوع ده مش هيتمسك على الشيوخ الكبار او على الراس الكبيره في الحوارات اللي هي بتاعت التحرش او اي افكار متخلفه اللي هي من وراها بيوت بتتهدم ومن وراها بيحصل اغتصاب ومن وراها كلنا من ورا الكلام ده كلنا واقعين في بعض ما شاء الله يعني، وبلدنا بقت بايظه خالص واجتماعياتنا يعني الجرائم بقت بالهبل يعني. فيا ريت امسك راس الكبيره، آه، اقبض على الحرامي الكبير، اقبض على المتطرف الكبير، الفاسد الكبير، يعني هيبقى والله هتبقى البلد حلوه، هتبقى البلد حلوه والناس فعلا هتصدق ان في عدل فيه وهي تعرف تاخد حقها. احنا بصعوبه بناخد حقنا، فلما ناخد حقنا بعد ده كله وفي الاخر تيجي ملبسها لحد صغير، فلتتقوا الله. شكرا. سلام.